أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عواتمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الجليل والمحدث الكبير حفيد إمام العصر في الحديث فضيلة الشيخ محمد رضا شاه الكشميري حفظه الله ورعاه. قال أخبرنا وأجازنا والد المحترم فخر المحدثين فضيلة الشيخ سيد الأنصر شاه الكشميري ابن إمام العصر في الحديث والفقه العلامة سيد محمد أنور شاه الكشميري رحمه الله تعالى. قال أخبرنا وأجازنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني. قال أخبرنا وأجازنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي. قال أخبرنا وأجازنا حجة الله في الأرض محمد قاسم الناروتمي. قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد الغني المجددي. قال أخبرنا وأجازنا الشيخ محمد إسحاق الدهلوي. قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي. قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد الله الدهلوي. قال أخبرنا وأجازنا أبو طاهر الكردي. قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن الحسن الكردي. قال أخبرنا وأجازنا صفي الدين أحمد بن محمد القشاشي. قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الشناوي. قال أخبرنا وأجازنا محمد بن أحمد المصري. قال أخبرنا وأجازنا زكريا بن محمد الأنصاري. قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الأسقلاني. قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن أحمد التنوخي. قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن طالب الحجار. قال أخبرنا وأجازنا حسن بن مبارك الزبيدي. قال أخبرنا وأجازنا عبد الله بن عيسى السيرزي. قال أخبرنا وأجازنا عبد الرحمن الداوودي البودشي. قال أخبرنا وأجازنا أبو عبد الله بن أحمد السرخسي. قال أخبرنا وأجازنا محمد بن يوسف الجوهري. قال أخبرنا وأجازنا صاحب الكتاب أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن مقدسة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وارفعنا بعلوم هؤلاء الشيوخ الأجمعين آمين يا رب العالمين. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا قرة بن خالد قال حدثنا أبو جبلة السبعي قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما فقال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إن بيننا وبينك المشركين من نزهة وإنا لا نصل إليك إلا في أشهر الحرم فمرنا بجمل من الأمرين عملنا به دخلنا الجنة وندعو إليها من وراءنا. قال أمركم بأربع وأنهاكم عن أربع أمركم بالإيمان بالله وأن تذكروا الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وقعود من المغنم الخمسة. وأنهاكم عن أربع لا تشربوا في التفاح والنقير والصروف المسبلة والحنتمة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن عامر عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أصحاب هذه السور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذه السور يعذبون
ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي بل يخلق ذرة أو يخلق حبة أو شعيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قراءة الفاتح والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز حناجرهم. وبه قال حدثنا عتبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن أبي موسى رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالأخرجة طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ القرآن كالتوراة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر بن الزهري. وبه قال حدثني أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني يحيى بن عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه وعنهم قال عائشة رضي الله تعالى عنها: سأل ناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال إنهم ليسوا بشيء، فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنهم يحدثون بشيء يكون حقا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تلك الكلمة من الحق يقف الجني ويقرقرها في حسن وليه كغرغرة الدجاجة ويخلدون في أكثر من 100 كفة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج ناس من قبل المشرق ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الطير كما يمرق السهم من الربية ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم إلى فوقه. قيل: ما سيماهم؟ قال: سيماهم التحريك. قال: التصوير. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله: ونزوج لبست ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقوله توزن. وقال مجاهد: القسطاس العبد بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وفيه قال حدثنا أحمد بن إشهاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. मौलाना सैयद अकबर शाह कश्मीरी और उसके बाद हजरत शेखुल हदीस साहब दामद बरकातुहू तशरीफ फरमा है। ये आखिर में इबादत जो बच्चा पढ़ रहा था इनका नाम है मौलवी मोहम्मद हमदान शाह, यानी ये चौथे दर्जे में आते हैं। आज दौरे हदीस शरीफ का आखिरी दर्स है। मैं दिल चाहता है कि आप सब हजरात एक मर्तबा दुआ करते हुए आमीन कहें कि ये सिलसिला अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी नव्वरअल्लाहु से इल्मी एहसानात का हमारे लिए चल रहा है। अल्लाह करे ये सिलसिला हमेशा के लिए दराज हो। अल्लाह का सभी भी इल्म अता फरमाते हैं, वअल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, वह भी अता फरमाते हैं। अल्लाह करे कि ये सिलसिला दायमी तौर पर जारी व सारी रहे।
वक्त बहुत काफी गुजर चुका और वक्त के गुजरने का शिकवा ही नहीं है, मैं शिकवा हूँ, बल्कि जो वक्त भी गुजरा बहुत खराब निहायत मुफाकिर और बहुत मुसीबत का